سيداتي سادتي من الفضائية العراقية، هذا موجز الأنباء، أهلا بكم. مجلس الوزراء يعقد جلسته برئاسة رئيس الوزراء نور المالكي ويجمع على تعديلات ضرورية على مسودة الاتفاقية لجعلها بمستوى القبول الوطني. نائب رئيس الجمهورية عادل عبد المهدي يبحث مع رئيس القائمة العراقية إياد علاوي مجمل القضايا والأوضاع السياسية الجارية في البلاد. نائب رئيس الجمهورية طارق الهاشمي يبحث مع الشيخ همام حمودي رئيس لجنة العلاقات الخارجية في مجلس النواب سلسلة من القضايا المطروحة على الساحة العراقية. المتحدث باسم خطة فرض القانون اللواء قاسم عطا يعلن العثور على 5 مستودعات للأسلحة والأعتدة في مدينة الصدر. محافظة بابل تتسلم الملف الأمني الخميس المقبل، والأجهزة الأمنية فيها تؤكد إكمال جميع الاستعدادات الخاصة بذلك. المتحدث باسم خطة فرض القانون اللواء قاسم عطا يعلن العثور على 5 مستودعات للأسلحة والأعتدة في مدينة الصدر. حركة حماس وفتح ترحبان بمساودة الرؤية المصرية للحوار الفلسطيني لإنهاء حالة الانقسام بين الفصائل كافة. مقتل 11 هنديا وإصابة 15 آخرين بانفجار عبوة ناسفة في ولاية مانيبور شمال شرقي الهند. البيت الأبيض يعلن أن معتقل غوانتانامو لن يغلق قبل نهاية ولاية الرئيس جورج بوش. رئيس أركان الجيوش الأمريكية مايكل مولين يبحث مع نظيره الروسي نيكوي ماكروف تطبيع العلاقات بين البلدين. ختام الموجز، شكرا لكم. أنظف وتنفيذ اللي